كاين بصح، ولكن قليل بزاف، غير في شي بلايص اللي مازال الناس كياكلوا اللحم ديال الكلاب وحشرات، واللي كياكلوا اللحم ديال المشاش في اقل بزاف. اغلبية الصينيين كيعتبروا هادشي ماشي مزيان. في تاريخ داز الصين فترات ديال مجاعة، وباش بقاو عايشين كانوا خاصو الناس يلقاو مصدر ديال الاكل، وهادشي كان داخل فيه كلاب، حشرات، وحتى شجر وتراب. اليوم مازال شي الناس في كوانغدونغ، كوانغسي كياكلوا لحم كلاب في الشتاء، وفي بالهم لهذا الشيء كيخليهم صح. شنجن، جوهاي راه كاين قانون كيمنع استيلاد ديال الكلاب. كويجو، يونان حقاش جاو في منطقة جبلية وزريعه تما محدودة، مناسب النمو ديال الحشرات، واللي كيخلي حشرات مصدر مهم بروتين سكان محليين. حاليا في الصين مع التطور ديال وسائل النقل، اللحم اللي كاين في ال supermarché والسوق كيكون ديال الدجاج والبط واللحم بقر وخروف وخنزير وحتى حوت. ما بقاوش الناس كياكلوا اللي كاين حقاش فيهم جوع. وزيد على هاد الشيء راه الصينيين كيربيو بزاف قطوط وكلاب، حيوانات اليفه، وهاد الشيء كي عنده ترتيب كبير على موقف ديالهم في العدد ديال الاكل. طبعا الحال الا قلبتي بالضبط على بلايص اللي فيهم ماكله ديال المشاش وكلاب وحشرات راه كيتلقى، ولكن عافاكم ما تبقاوش تقولوا راه هادشي كيكون في بلا كاملة. حنا كبشر واخا عندنا اختلاف ثقافة ديال الماكلة، ولكن راه جوها كيكون هو هو.